إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. مستضعفين nih boleh ngita aku balik pada mustad'afina. مستضعفين. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حلية. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والبلدان لا يستطيعون حيلة. لا يستطيع تا لا بارك أوكي. لا يستطيعون حيلة. لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. كان شروع الأستاذة؟ لا يستطيعون لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. وكان الله عفوا غفورا. وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يهاجر في سبيل छोटी हाँ पढ़ेंगे. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. موتان. موت. وكان الله غفورا رحيما. وكان الله غفورا رحيما. غفورا رحيما देखकर पढ़े हम इन सब गलती जा रही है. Okay. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن
تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن خفتم أن يفتن إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم منهم معك طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم فإذا سجدوا فليكونوا هي تمام ميو إدغام باغنا هوغنا أوكي فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا सर का आवाज़ ब्रेक हो गई फिर से आप बोल सकते हैं ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من one second. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم